تعالَ معايا في رحلة أورّيك أحلى 10 أهداف لإبراهيم سعيد المدافع الحريف بتيشيرت الأهلي والزمالك وكمان منتخب مصر، بس ما تنساش اللايك والشير والمتابعة ويالّا نبدأ. ده الهدف رقم 10 معانا من تكملة هجومية من إبراهيم سعيد جوّه منطقة الجزاء بتيشيرت الزمالك طبعًا، وده أول هدف وكمان أقل هدف فيهم. هدف رقم 9 بتيشيرت النادي الأهلي بعد تكملة هجومية من المدافع الحريف والهداف إبراهيم سعيد، الراجل واقف في منطقة الجزاء مستني الكورة عشان يحطها من لمسة واحدة على طول في الشبكة بتزغرط. هدف رقم 8 معانا بعد عرضية عمارة ولمسة إبراهيم سعيد اللي بتزغرط في الشبكة في ماتش صعب جدًا، جدًا، جدًا بين منتخب مصر ومنتخب ناميبيا، وهدف قاتل قدر بيه إبراهيم سعيد يتعادل لمنتخب مصر في ماتش معقرب وصعب جدًا، ولكن إبراهيم سعيد الهداف والمدافع الهداف قدر يرجع بمنتخب مصر بعد عرضية عمارة بهدف جميل. الهدف السابع معانا هو هدف تاريخي لإبراهيم سعيد لإنه في مرمى مين؟ في مرمى AC روما مع النادي الأهلي، وهدف جميل برضه من ضربة ركنية وتكملة جميلة منهيمة من لمسة واحدة على طول، اللي واقف صح متوقع صح ولا أجدعها مهاجم ويلمس لمسة واحدة هي لدغة واحدة يخلص على طول في المرمى. الهدف السادس معانا لهيمة برضه بتيشيرت منتخب مصر في مرمى كوت ديفوار، وعايزة تتفرج على إبراهيم سعيد وتحرك إبراهيم سعيد اللي يدرس العالمي بعد عرضية كده من على مشارف نص الملعب، ولكن على طول إبراهيم سعيد متحرك صح جدًا، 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 اللي يشوف الهدف ده يقول لك ده لعيب إيه، ده بلاي ميكر، ده حد، ده أبو تريكة، ده الخطيب، ويكمل على طول تكملة هجومية زي ما الكتاب بيقول، ومن لمسة واحدة يحط يا دوب وش رجله كده في المرمى على طول، هدف جميل جدًا، جدًا، جدًا لهيمة. نرجع تاني لتيشيرت النادي الأهلي والهدف الجميل بتاع إبراهيم سعيد بصدره في ماتش ال6-1، يمكن الجون ده مش واخد حقه في ماتش ال6-1 لأن النتيجة كانت كبيرة والأهداف كانت كتير، ولكن ده هدف جميل جدًا. ليه؟ بسبب سرعة رد فعل إبراهيم سعيد في الكورة دي، وإنه قدر يتعامل معاها على طول سريعًا جوه ال6 يارد ويحط صدره بس بلمسة واحدة بغمزة واحدة في المرمى، حركات كده لعيبة كبيرة، حركات مهاجمين، يعني اللي يشوف الجول ده ما يقولش أبدًا إن الراجل ده راجل مدافع وليبرو. الجول الرابع معانا نرجع لتيشيرت الزمالك تاني بعد ترقيصة جميلة من الأباني وتسقيطة أجمل وياخدها هيمة واحدة والتانية على طول دبل كيك كده على الماشي من على حدود ال18 ولا أجدعها مهاجم يخلص هدف جميل للزمالك ولإبراهيم سعيد، هدف برضه من بتوع المهاجمين الكبار جدا، ولكن ده راجل ليبرو وراجل مدافع. الهدف الثالث معانا لهيمة من تسديدة مركونة بمعلمة كده من على حدود ال18، هدف نادر بتيشيرت النادي الأهلي كان في مرمى الكروم. إبراهيم سعيد كان بيسدد تسديدات قوية جدا، ولكن تسديدات مركونة بعقل كده في المقص ببطن رجله ما كانتش كتير، وعشان كده الهدف ده من الأهداف الجميلة ويستحق إنه يكون رقم 3 معانا. الهدف الثاني لهيمة بتيشيرت الأهلي اللي دخل منافسة شرسة جدا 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 مع الهدف الأول، ولكن ما قدرتش بصراحة، ما كسبش الهدف الأول ده يبقى هو الهدف الأول. تعال اتفرج معايا على الجون الجميل والتسديدة الرائعة بتاعة إبراهيم سعيد دي من على حدود ال18 في ماتش الأهلي وشباب بلوزداد الجزائري، تسديدة ولا أجمل ولا أروع بوش رجله على طول بيوديها في البعيدة، لا تصد ولا ترد من المسافة الكبيرة دي، هدف يستحق إنه يكون رقم 2 ويستحق إنه كان يدخل منافسة كبيرة مع الهدف رقم 1. نيجي بقى للهدف رقم 1 في مرمى إنبي بتيشيرت نادي الزمالك، وده أفضل هدف من وجهة نظري في تاريخ إبراهيم سعيد، تسديدة من على مشارف كده خط النص من على حوالي 40 ياردة، لا تصد ولا ترد، تسديدة قوية وهدف جميل جدا جدا جدا، حطها لمصطفى كمال هناك فوق خالص خالص في ال90 فوق حيث يسكن الشيطان، هدف كده تحسه جاي من البريمير ليج ومن الدوري الانجليزي. هدف ابراهيم سعيد في انبي اللي كان بعبع الاهلي والزمالك الفتره دي، قدر ابراهيم سعيد يخلص لمصلحه نادي الزمالك الماتش بتسديده جميله وثلاث نقط في الجيب. ايه رايك في ترتيب العشر اهداف، وايه اكتر هدف عجبك في العشره؟ ومتنساش اللايك والشير والمتابعه والسبسكرايب وكل الكلام الجميل ده طبعا عشان اكمل، وفي حاجات كتير جدا قويه هتنزل اكتر على القناه وعلى صفحه الفيسبوك، فما تنساش تتابعني. سلام.